الكاميو هذا جا عاقب يقطع ال passage، لصقوا له الكرعين تاع ال remorque، لصق، قعد لاصق في ال passage. طلت ال train مع الريح ومع الكاميو نايض، ما سمعوش، صرات الحادثة. مش خطره، مش زوج، مش ثلاثه، مش طوموبيلات. ذيك النهار ماتوا زوج لهي. الحادثة تاع اليوم، البارح تيجا، البارح لصق قبل واحد اخر وجبنا له ال poclain وجبدناه، ومن بعد اليوم هاو زاد صرات الكارثة هذه مع هذاك. والشيفور تاع ال train ما صوناش حتى لحق ليهم، ما شافوهش كيف احتاج حتى لحق لهنا باش صونا عليهم. passage اللي traverser السكة الحديدية في خلل ماهوش مريقل، وسكان القرية داروا عليه طالب للسلطات من قبل، ماهوش عنده. عندنا راه قداه المدة نتصلوا بالسلطات باه يريقلوه، ما ريقلوش. كيما راه يحكي السيد، قداه خطره يلصق الواحد هنا.